ريما هلا انت مغرومه؟ انا هلا لا سينجل. يعني لا ما في فكر بحدا انه في يقول عنه هلا بحياتي. ما في حدا بيعجبك هلا؟ في حدا بيعجبني بس بامريكا يمكن ما بيعرف. لبناني او امريكي؟ لبناني. لبناني. ها عم بيندز عم بيندز جوقه عم بيندز. هاي قال بدهم يعرفوا شو اسمه صغير. لا ما في اسم. طب اعطينا هز انيشلز بلكي بيعرفوا بلكي بحس على دمه وبينط على الخبريه. خذي الخطوه الاولى ببلش WS. WS. من يومين كتبتي انه ليله 23 اكتوبر كانت اجمل ليله بحياتي. صح. ممكن تخبرينا ليش؟ اول مره ظهرت مني من قلبي يعني كنت على الشو تبع المنى ابو حمزه حديث البلد. ووقتا انه انا مش شاطره كثير انه اقعد كذب ومثل وهي حست في شيء بعيوني. اوكي. فما قدرت اقول اسم او اعرف شيء بس قلت لها انه انا معجبه بشخص وان شاء الله هو بيعرف. والانيشلز دبليو اس. هو ما كان عارف وقتها؟ نعم. عن جد؟ انه كان في علاقه بس ما كان عارف اللوف بار يعني. اوكي حلو. فالحمد لله انه عارف. الحمد لله عارف. يا حو معنا؟ يمكن ما فينا ميبي. خطبتي ولا بعد؟ كمان يو هاف تو فولو مي. اي هاف تو فولو يو. طيب هلا بس نخلص الحلقه I'm gonna follow you لهون باك ستيج لحتى اشوف. صعب الواحد يلاقي طيبة هالقلب اللي عندها اياها ريما. Big heart and the positive energy that she spreads around. Everybody knows it. عنا بالعيلة. Love is more powerful than anything anybody can say. Michigan, Rima Fakih is the reigning Miss USA, and she's no stranger to a little controversy. The Lebanese Rima Fakih. I got tag Miss Salibi, ما بقى Miss USA. Miss Salibi crown. Congratulations, Sasa. This is the beginning of the rest of your life, buddy. أكيد البابا جمعنا لو ما كان موجود معنا هون هو جمعنا ومبسوط فينا. هذا كلام كتير حلو. الله يخلي لي أهلي هذا أهم شيء بالحياة. سيدتي دير بالك كريم. She's everybody's joy. And that spark in her eyes never leaves her eyes. She's full of love. She's our Rima. Yeah. Leader. CD is the most generous man I've ever met in my life. That's my brother. He's like the most loyal person I've ever met. My brother, he's my idol. مش بس اختي يعني my best friend. Thanks guys, we made it. Yeah.
good. I love it. كان لابد وهذا الصرح يحمل مجد لبنان مجد لبنان يعطى اليوم لكم Happy day. Oh, happy day. Oh.